ورجعنا لكم بتحدي جديد، تحدي الكبايات. بس معنا ضيفة جديدة. مين بتكون يا حسام محمد؟ اختنا ايمان. اختنا. كيفك يا ايمان؟ الحمد لله. جاهزة للتحدي؟ أزل. معكم 35 كباية، كل كباية فيها تحتها شي. نبدأ مع حسام. يلا اختار كباية. يلا شيلها. يي شو طلع لك؟ سلسلة. طلع لك سلسلة. يلا دور ايمان، اختاري اي بتختاري. يلا شيليها. ياي كرة. يلا شو بتختار يا محمد؟ طلع لك ورقة، شو مكتوب فيها؟ اسحب كوب زيادة. يلا اسحب كوب زيادة. شو طلع لك؟ شوكولا. ماما يلا. طلع لي فبولة، بطلع لي شوكولا. يلا هلا بيرجع بيطلع لك. يلا دورك يا حسام. طلع لك ورقة، شو مكتوب فيها؟ ما تسحب البرمة الجاية. يلا دورك يا ايمان. ايش طلع لك؟ 1000. يلا دورك يا محمد. طلع لك 5. 5. يلا حسام ما فيك تختار هلا، دور ايمان. خيارة. خيارة. يلا كلي. يلا دورك يا محمد. ياي ماما انا ما طلع هيدول. هلا بيرجع بيطلع لك. يلا دورك يا حسام. يي فاضية. يلا دورك يا ايمان. شو طلع لك؟ 500. دوري. يلا دورك يا محمد. ياي طلع لك 3. يلا يا حسام. فاضية حظك يا حسام. يلا يا ايمان دورك. يي طلع لك هيدي. مثل ايمان. يلا يا محمد. اكلي. تمام. طلع لك شوكولا. يلا يا محمد يا حسام دورك. طلع لك 3 بالونات. طلع لك 3 بالونات. دور ايمان. ايمان. يلا يا ايمان بس لا تاكل وحده. يلا اختاري اي بدك. ايه طلع لك كرة تانية. يلا دور محمد. اي بتختار؟ ايه حامضة. يلا كل. يلا دور حسام. ايه طلع له 1000. يلا دور ايمان. ايه طلع لك 500 تانية. يلا يا محمد. ياي طلع لك 10. هلا دور حسام. طلع لك ورقة، شو مكتوب فيها؟ اسحب كوبين زيادة، بدك تسحب 2. ياي 50. 10. يلا دور ايمان. ياي 1000. يلا دورك يا محمد. بندورة. يلا كلي. طيبة؟ ايه. يلا دورك يا حسام. شو طلع لك؟ 1000. طلع لك 50. يلا يا ايمان دورك. شو طلع عليك؟ 5. 5. وهلا دور محمد، اختار. شو طلع لك؟ ياي 100. يلا يا حسام اي بدك؟ شو طلع لك؟ طلع لك 1000. ياي طلع لك 2. يلا يا ايمان اي بدك؟ هي فاضية. ماما. أنا ما طالع شيء. ايه فاضي الآن. يلا يا محمد دورك، أي بدك؟ طلع لك؟ فاضي. فاضية. يلا حسام أي بتختار؟ شو طلع لك؟ طلع لك شوكولا. إيمان طولي بالك هيجي دورك. أي يا محمد بدك؟ ها؟ طلع لك؟ طلع لك شوكولا. يلا دورك يا حسام. طلع لك 5. طلع لك شوكولا. خلصنا. وهيك خلصنا التحدي. وهلا بنهاية التحدي بدنا نشوف كل واحد شو جمع. شو جمعت يا حسام؟ 3 بالونات، حبة شوكولا، سلسلة، و118,000. هلا إيمان شو جمعتي؟ جمعتي طوبتين وسميري وشوكولا وبونبون وخيارة و7 8000. هلا يا محمد شو جمعت؟ طلع لك حبتين شوكولا، طف شوكولا، حامضة، سميري، بندورة، و100 118,000 كمان. جمعت انت وحسام مثل بعض. bye bye يا أصدقاء، لا تنسوا تعملوا like و share.